السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. نتوما تشوفوا في لا فيديو تاع اليوم. بون صح عيدكم، تعيدوا وتزيدوا ان شاء الله، وكل عام وانتم بخير. بون جيتكم بلا فيديو هذه اليوم، على بالي بلي طولت عليكم بزاف وعندي بزاف ما درتش لي فيديو، سيرتو المتعلقين بالنصائح هذوما يعني يخصوا البنات بين قوسين. بون فوالا اليوم جيتكم بهاد لا فيديو. كنت ديجا عندي بزاف وانا دايرتها في بالي، علاش؟ باسكو اشاك ندخل لي جروب تاع الفيسبوك ولا في اي بلاصه ولا في الانستغرام ولا في اليوتيوب، كاين عندكم توجور هذاك عندكم واحد الافكار خاطئه بزاف وقد ما نسي نكتب ولا هكا ماش راح نقدر نجاوبكم 100%. سما توجور لازم فيديو يكون مشروح ومبسط بيان سور، باش تقدروا تفهموني واش راني حابه نوصل لكم خير من الكتابه بطبيعه الحال. بون اول حاجه، انا الفيديو تاع اليوم كما شفتوا في العنوان جيتكم باش تعرفوا وشنو هي لاسيغ وشنو هو الواكس، واش نستعمل لاسيغ واش نستعمل الواكس، وعلاش لاسيغ خير من الواكس وعلاش الواكس خير من لاسيغ، وكيفاش نستعملهم، ويعني الطرق تاع الاستعمال تاعهم، كيفاش نقدر نستعمل لاسيغ تاع العجينه، كيفاش نقدر نستعمل السائله، كيفاش ندوبها، كيفاش نستخدمها. باسكو هذا اللاسيغ بالذات لا بليبار تاعكم عندهم بزاف يعني افكار خاطئه عليها. بون كاين بزاف عندهم افكار خاطئه عليها وكيفاش ينحوا بها وكيفاش يستخدموها ويتو يقول لك نو ما حبش تمشي لي، ما حبش نحي لي، ما حبتش مي انا نستخدمها غير هي. كما راكم تشوفوا اعتزلت الواكس ملي خلاص لي الواكس تاع الخارج ماشي تاع الجزائر هذه لا بروميير فوا اللي نشريه وشريته باش نسييه، باسكو قالوا لي بلي الواكس تاع الجزائر ماشي مليح ويعجن ويولي دار كيما الكاغوط وما يتنحاش ويبستمثم بزاف. انا ما قالوليش، لقيتها في فيسبوك بزاف بالك قلت بالك كانت عندهم طريقه خاطئه، سيرتو هذوك اللي يذوبوا الواكس في الباماغي. بيان سور ماكمش رايحين تلقاو نفس النتيجه تاع كي تذوبيه في لا ماشين تاعو سبيسيال. ما نديروش على الحسليرو برا باسكو ني فاتحه الطاقه باسكو يسخن برومييرمون ودوزيامون على جال الضو. ما عليناش. بون نبداو. انا جيت نهضر لكم قبل كل شيء على الميم هذه، الميم تاع العجينه هذه. بون تجي في كارطونه كيما هذه هكا، هذه دير 10 ويجيو فيها زوج كيما هادو، يجيو فيها زوج كيما هادو. بون دوك نفتح لكم هذه ديجا استعملتها ونحيت لكم تشوفوا فيها ديجا، هاي ليك ديجا استخدمتها. بون هاي ليكم كي استخدمتها رجعتها شوف كي ولات. بون هذه انا اللي تاع الدار، انا اللي استخدمتها اللي كانت انا استخدمتها وثمثم ذابت لي في يدي ورميتها، شغل ما خدمتليش مليح، ما قطعتليش مليح، خدمت بها ورميتها. ومن بعد جداتي كانت خادمه ديجا وحده في الدار، ايبا انا خدمتها بدات جداتي هذيك، ومن بعد كي بقات لي وشدت لي ونحلت لي وكلش خبيتها لهنايا. مي وشنو تعي لا الجينه تعي فريمون تعي. بون هذه هي تجي كيما هكذا، تجي هنا تجي مغلفه هكا، نتوما تنحيوها منا وانتوما تنحيوها منا، ومن بعد تخدميها بيدك حتى تحصلي على هذاك اللون اللي شفتيه معايا في هاد لابواط. كي تحصلي على هذاك اللون تولي تستخدميها عادي. كيفاش ديري؟ بيان سور راكي حتخدميها هكا، راكي حتشدي العجينه تاعك بين يديك وتولي تكسلي فيها وتعاودي ترجعي تكسلي فيها وتعاودي ترجعي هكا، يعني بهذه الطريقه. اني جبت انا هاك، بعد نعاود نرجعها ونعاود نجبد، نعاود نرجعها ونعاود نجبد. ومن بعد كي تحصلي على اللون الذهبي هذاك تاعها، كيفاش حتى تابليكيها على الجلد تاعك بيان سور، راح ديريها هكا، تشدي شويه تهبطيها هكا مع نمو الشعر بيان سور، ومن بعد ما تنحيش صبعك وتعاودي ترجعي، يعني ما تنحيهاش كامل، ديري هاك وترجعي، هاك وترجعي او ميم طون مازال لاصقه لهنا، ما نحيهاش كامل ونعاود نهبط. يعني كي نهبط نصير مع نمو تاع الشعر مليح، ومن بعد نحي عكس نمو الشعر كيما احنا في اليدين هكا ينوض شعر هكا، سما ديري هكذا وتنحي
ديري هكذا وتنحي هكذا وتنحي. بون هذه هي طريقه تاع الاستخدام تاع ميم. هذه الطريقه الصحيحه استخدام ميم العجينه. بون انا ميم هذه تقدروا تنحيوا بها، انا تنحيت لي استخدمتها واحد الوقت، هي الاولى كامل اللي تعلمت يعني اللي تعلمت كيفاش نشد بها داك الالم، باسكو هي صح توجع بوغ لا بروميير فوا، توجع بزاف بزاف بزاف. بون اللي حابين شغل يولوا يتعودوا على هذاك الالم ويجيهم شغل يجيهم نورمال، يبداو بهذه. ابداو بهذه استعمال اولي، باسكو شغل راح تحكمي في الكميه، نحي منها غير شويه، بعد تخدميها بيدك وتنحي بها. كاين اللي يلقطوا بها الحواجب مامسي، اللي يعرفوا لها بيان ما تسييوش، اللي يعرفوا لها بيان. وهذه لاسيغ تاع ميم ديميل بيان سور كيف تجي في لابواط هذه. فوالا هذه هي، نظنكم كامل تعرفوها. هاي ليك سير ديبيلاتوار هذه تاع ميم بيان سور. بون تجي في لابواط تاعها، تجي هذه، تجي بيان سور هذا التوب، ويجيو معاها هادوما لي بوند تاعها ولا الاوراق ولا لي بابي تاعها اللي نحي بهم، تجي بهم وحده برك، تجي وحده برك فيها 10 جو بونس. مي شنو العشرة هذوما شغل الحاجه المليحه اللي فيها انك تنحي بوحده، مثلا هذه نحيتي بها. اكيد شوفوا كيفاش مخنوم. انا يعجبوني هذو بزاف من مالورز كي ماشي طوال وما يتباعوش وحدهم، معليش. بون قلت لك هذه كي تستخدميها وتنحي بها كيما راهي، تحطيها في ماء سخون، تخليها تطلق وتغسليها وتديريها تنشف، وتعاودي تستخدميها من 2 3 مرات، ومن بعد تولي غير صالحه للاستعمال. بون قلت لكم يجوا معاها في الكرتونه هادو والتوب هذاك، ويجي معاها سباتول ماشي هذا، بون يجي معاها سباتول تاع نيلون. انا ننصحكم بلي سباتول هذوما اذا قدرتوا تشروهم، ما على باليش انا اسكو يتباعوا بالوحده ولا يتباعوا بالكرتونه. مي انا عندي كرتونه هكذا تتباع، مي جو سي با انا شحال تباع لنا، باسكو انا جبتها من الخارج. فوالا هذه كيفاش نستخدموها. ميم هذه كيفاش نستخدموها. ميم هذه نسخنوا الماء، نسخنوا كفرونه تاع الماء، نديروها تسخن تغلي بيان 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 بيان، ومن بعد كي نديروا فيها هذا التوب تاعنا تاع الميم، نحطوه في الماء السخون، نخليوها جوست. دوكا هي هنا راهي تبان في يدي بلي ودي راهي يابسه شويه، ما تخرج. شوف دوك حتى تخرج ثقيله. ها هاي ليكم باش يدير الفوكس. هاي بون ها فوالا. دونك هذه راهي رايحه شغل تخرج لكم هكاك، اذا ما تنحي لكمش اصلا، زعما لازم تسخن ولازم تذوب. كي تذوبوها تفتحوها راح شغل جوست يخرج لكم هذا، باسكو شغل ديجا راهي ذايبه. كيفاش تخدميها؟ انا بسباتول نحي شويه، نعمر سباتول تاعي كيما هكذا، باسكو تكون ديجا ذايبه هكذا، ومن بعد جوست ندير هاك ديريكتومون، نهبطها هاك ونمشيها نبقى نمشي فيها، نوزعها مليح، ندير طبقه رهيفه بزاف رهيفه. ومن بعد يا نستخدم لي بوند هذوما ولا لي بابي هذوما تاعهم، سينو نستعمل هذوما يتباعوا وحدهم. هادو بصح ليكو كيفاش داير. انا نفضل هادو اللي يجوا معاها على هادو ليكو كيفاش جايين، تيشو تاعهم كيفاش جاي، شغل تحسوهم ثقال، مانيش عارف. بون هاهم ليكم شغل ثقاليتو. بون ماشي كيما هذوما، ماشي كيما تاعهم خير. هذوما يتباعوا هكذا، هذه ديبيلاتوري بيبر made in China. ديبيلاتوري بيبر 100 وحده ب20 000 made in China. 100 وحده ب20 000. انا شريتهم 20 000، مي كاين اللي رخص بيان سور، تقدروا تشروهم رخص. ديروا طبقه رهيفه بزاف تكونوا ابليكي، تجي طبقه رهيفه ديك تاعكم تاع الميم ولا تاع لاسير. ابري ندير البيبر تاعي
ديبيلاتوري هكذا، ومن بعد نبلي نمسح فيه هاك ونزير هاك ونزير هاك ونزير. بيان سور راح ديروه مع نمو الشعر نتوما، انا راني نوريكم برك حديروه مع نمو الشعر. فوالا كليكي نحطها هاك شغل مليح، نزيرها مليح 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 حتى وين تلصق صح تلصق شغل هذاك الشعر نحسو كلش راهو هنا، راهو في راهو لاصق مع ديجا مع البيبر هذا، ولصق ابري نحي اون سول فوا، نحي هكا اون سول فوا، ما بقاش شغل هذا هو المشكل اللي يخليكم نتوما تتوجعوا، يخليكم او ميم طون شغل ينوض لكم هذاك الحب الرقيق، ويخلوكم شغل هكا مانيش عارف البشره تاعكم تهيج، باسكو شغل تولوا شغل تنحي ومن بعد تحبس. نو اني ابليكيت نشد منا ونحي ضربه واحده، ما نقعدش غير نحي ونعاود هكذا. راني رايحه نهيج البشره نتاعي، راح تنوض لي حبوب بيان سور، وراح نتوجع، وراني رايحه نكره عمليه ازاله الشعر بلا صيغ بالميم. بون بالنسبه للواكس، بون انا كنت شريته 60000، على بالي بلي كاين رخص في بلايص، مي معليش شريته 60000. خليني نعطيكم معلومات خفيفه على الواكس فيه الوان عديده، ما نهضرش على لي مارك بيان سور، خلينا من لي مارك باسكو باينين بلي لي مارك تاع الخارج تاع الجزائر سي با كيف ماهمش كيف بيان سور. مي انا كنت نستعمل في الديبيوست، انا بديت ديريكتومون بالمارك تاع الخارج، وريته لكم في لي ساشي هذوك الصغار، ومن بعد كي خلاص لي قلت انا بيان سور ماش نبقى نشري توجور من الويب سايت، ما نبقاش غير نشري من ثم. دونك ديسيديت نسي الماركه تاع الجزائر صنيعه في الجزائر. هايليك حبيت نسي صنيعه في الجزائر. كيفاش اول حاجه انا كي درتها كيف تحت الواكس نتاعي، يعني الوسمو نتاعهم نورمال، ماشي عفسه، يعني قصدي نورمال ملاح صعبه، وعنده نفس الريحه تاع الواكس اللي مالف نستعمل، نفس الريحه كيف ما بصح شنو مازال ما جربتش ذوبته ولا استخدمته ولا باش نقول لكم مليح ولا ماهوش مليح، باسكو انا كنت نشوف لي جروب تاع الفيسبوك توجور يقولوا بلي هذا ماهوش مليح. مي معليش انا شريته. نعطيكم معلومات خفاف كما قلت لكم على الواكس عنده الوان عده. بون شو مليح شنو نقول لكم، الواكس الالوان البارده ولا الفاتحه كيما هذوما للوجه، استعمال تاع الوجه، استخدموها للوجه، تقدروا تستعملوها للكوخ تاعكم، ماشي ما تستعملوهاش. وشغل هنايا راهم يكتبوا لكم بلي يا ودي لاصيغ هذه نتاع جميع انواع البشره، ونتاع البشره الحساسه، ونتاع البشره الجافه، ونتاع البشره الدهنيه، شغل هكا يبداو يكتبوا لكم. مي انا واش راني حابه نوصلكم بلي اذا حبيتوا تشريو كيما هكذا، شريو هذوما لي كولور الفاتحين لابو تاعكم باش تنحيو بها شعر تاع وجهكم ولا تاع حواجبكم ولا تاع هذوما لي موستاشيتو، باسكو ينحي بيان، لا غير ينحي بيان كنت نحي به ينحي فور. بصح شنو الالوان الداكنه كيما انا اللي راه عندي هنايا في لا ماشين، شوف لي ماشين هاي كيفاش يدير هنايا البلو، عندي البلو هو الازرق، هذا هو المخير كامل، اللون الازرق في الواكس هو المخير. جو سي با علاش مي توجور يحكوا عليه اليوتيوبرز ولا في الويب سايت ولا كي تروحي لاي بلاصه لي فيديو في اليوتيوب تصيبيهم توجور يقول لك نستعملوا بلو واكس. ثم انا حوست على البلو واكس ما صبتش في اللون الازرق، قلت ندي هذا الفاتح ونشوف، باسكو انا توجور نستعمل غير الالوان الداكنه، استعملت النوار واستعملت البلو، جامي استعملت كولور هكذا فاتحه ولا كلاغ. دون انا حبيت نسيها، اذا كم حابين نسيي معاكم كيف نديروا تجربه كيف ونفتحها معاكم كيف وندوبها معاكم كيف ونشوفوا اسكو الهضره اللي هاي مدايرين عليها في فيسبوك نتاع الالاستيكي وما ينحيش ويبسم فميتو، شوفوا اسكو صحيحه ولا ماهيش مع بعض. بون ان شاء الله كون فتكم في هذه الدقائق، ما ان شاء الله ما كوش كثرت الهضره بزاف، مي وشنو انا توجور نحب نعطي لكم لي زانفورماسيون كلي نعرفهم كيما هما، يعني من نقص عليكم حتى حاجه اللي نعرفها نقولها لكم. بون الواكس هذا من الاحسن انكم تذوبوه في الماشينه تاعو،
من الاحسن يعني تشرو الماشينه تاعو 280 ولا 250 جو بونس راهم حطوا دوكا 250 ومن بعد تبقى لك افي تشريها معك دوكا وتخبيها وتولي تديها معك في جهازك، سينو تديها معك في جهازك وتقعد لك افي ماهيش رايحه تخسر. وتشريو الواكس كاين هذه كاين تاع الكيلو وكاين ثاني الكبيره بزاف، دونك تشريو وتنحيو وحدكم خير ما تروحوا ديروا ايبيلاسيون عند لي كوافوز. بون وما بقى لي غير نقول لكم حبوباتي تهلاو لي في رواحكم، نشوفكم في لا فيديو جايه ان شاء الله. اذا عندكم اي اقتراح ولا اي دوموند حبيتوه باش ندير لكم عليه فيديو حطوه تحت في التعليقات ديسكريبشن بوكس بيان سور في الكومنت في الكومنت لتحت، وان شاء الله راني رايحه نجاوبكم بيان سور ولا اي سؤال بطبيعه الحال. تابعوني على لي ريزو سوسيو، الانستغرام تاعي، الفيسبوك نتاعي، نخلي لكم لي لين تحت في الديسكريبشن بوكس ولا نخليوكم في لابار داخل تاع التعليقات بيان سور في التعليق الاول. بون عندي بزاف ما درتش فيديو شغل راني توحشتكم واش حابه معايش. تهلاو لي في رواحكم، نشوفكم في لا فيديو جايه ان شاء الله وباي باي.